كيف ممكن نحل مشكلة انخفاض الصوت المفاجئ في أجهزة الأندرويد؟ هذه المشكلة بعاني منها كثير من مستخدمين هواتف الأندرويد. حلها بسيط. الآن بدنا نروح على الإعدادات. تمام. بدنا نروح على الإعدادات الإضافية. بدنا نروح على سهولة الاستخدام. الآن بنلاحظ أن عام مرئي سمعي بدني. الآن بدنا اللي هو سمعي. بنلاحظ المشكلة بتكون هان في توازن الصوت، بتكون محطوطة يا على الأيمن يا على الأيسر. فهاي المشكلة ايش بدنا نعمل؟ بدنا نحطها في المنتصف. تمام. بنحطها في المنتصف. المشكلة بتنحل معنا بكل سهولة. يا ريت إن عجبكم هذا الفيديو تعملوا لنا لايك وتتابعوا اللي هو حسابنا. السلام عليكم.